لك أنا لما صغت بالشعر أشطر، سيفي الصخر والجلمود أشطر، لك غيرك يا أبو يحيى كان أشطر، جلس حد يغم عليه وألايا. يقول مو اخذ حبة ضغط. أولي أنا لما صغت بالشعر أشطر، سيف الصخر والجلمود أشطر، وغيرك يا أبو يحيى كان أشطر، جلس حد يغمي عليه وألاياب. الله معاهم. لك عدرب الشعر لولا مرخي ستار الشعر ما بيكون مرخي. ولك شو بعمل لك إذا غيري كان، ولك شو بعمل لك إذا غيري كان مرخي، ما عنده حيل ما عنده عصا يابا. الله معاه. لك كفاك تشد عحالك وترخي، اسمع الخي عم يعزف وتر، خي اكتبي يا تل هالليلة وترخي، بو يحيى رجع عالواح الخشا يا يابا. اكتبي يا تل هالليلة وترخي، بو يحيى رجع عالواح الخشا يا يابا. الله معاهم. وين كانوا؟ لك لا ترشف من كؤوس القهر شفتك، لك لا ترشف من كؤوس القهر شفتك، بفزع تورم من الحد شفتك. ابوي لا ترشف من كؤوس القهر شفتك، بفزع تورم من الحد شفتك. قصب مص بعيون اليوم، لك قصب مص بعيون اليوم شفتك، وصرت ترجف بحربي يا قصايا. الله معاهم. وين كانوا؟ لك اجينا على الدل بكل بدها، ولأني داهية وبالشعر بدها العتابة حجم اوعى تظن، لك العتابة حجم اوعى تظن، بدها الطفل للجمل يطويل ركاه يا يابا. العتابة حجم اوعى تظن، بدها الطفل للجمل يطويل الركايا. الله معاهم. اوف يا نبع الفن يا ضافق يا جاري، لخلي الدم مياتك يجاري. الحجم بالشعر كان قصدي، الحجم بالشعر كان قصدي يا جاري، وهيك القصد كاين بالجوايا. الله معاهم. أول شعري أعلن وأثبت كماله، لك والأخلاق ما بعدها كماله. وجبتولي أبو يحيى كما، لو جبتولي أبو يحيى كما، لو جبتوا أرنبي السباع غايب. الله معاهم وين ما كانوا. قلب إسحاق النبي بإسحاق النبي بأقسم ورفقا، طبعا هي رفقة هي زوجة سيدنا إسحاق، أمه لسيدنا يعقوب. بإسحاق النبي بأقسم ورفقة وتلطف بروحك وروحي ورفقة بأخوتنا على المنبر، بأخوتنا على المنبر ورفقة بدينا أحباب ومنطلع حبايب، بأخوتنا على المنبر ورفقة بدينا أصحاب ومنطلع صحايب. الله معاهم. لك انت يا شام لو بيميس قدك شاعر بالشعر، انت يا شام لو بيميس قدك شاعر ما حدا قدران قدايا وانا بهالمصلحة ما حبيت قدك، انا بهالمصلحة انحبيت قدك، علي تحرم بيوت العتايا.